Hello everyone, this is Chef Nana with you all the way from Norway. In the following series, I will present you with restaurant grade recipes you can use in your own home. بسكوت الشاي، أي نوع متوفر عندكم، بنهرسه بأي أداة متوفرة عنا. 200 جرام. دايما البسكوت إذا كان 200 جرام بتكون الزبدة نصف الوزن، 100 جرام زبدة سايحة يعني نصف كوب، ممكن نسيحها على الميكرويف 10 ثواني. نخلط المكونات جيد حتى تنسجم. نعمل البديل، زبدة فول السوداني بنحمصه قليل على حرارة متوسطة وبنطحنه بالماكينة، وإذا كان موجود في المحلات سوبر ماركت جاهز جيبوه جاهز. نطحنه جيد حتى يطلع الزيت منه ويصبح زبدة. نوضعه على البسكوت، على بسكوت الشاي. كمية البسكوت 200 جرام 300 جرام اختياري. احنا بنعمل الوصفة الأولى أو الوصفة الثانية، أو الوصفة الثانية اختياري. نعمل موس الشوكولاتة، حليب كامل الدسم 5 كوب ونصف، كاكاو خام 4 معالق كبيرة، نشا الذرة 3/4 الكوب يعني كوب إلا ربع، وسكر 1 كوب، وفانيلا معلقة صغيرة، ممكن سائلة ممكن بودرة، وملح رشة خفيفة ملح، قهوة سريعة الذوبان معلقة طعام، والزبدة آخر شيء الزبدة. بنحرك المكونات جيد. هيك أصبحت جاهزة. تقريبا أخذت 5 دقائق حتى تماسكت. بعد 5 دقائق بنوضع الزبدة عليها حتى تذوب الزبدة، تقريبا تأخذ دقيقة عليها الزبدة. بنسكب، نتركها تبرد، ممكن بعد ما تبرد نوضعها في الثلاجة أقل شيء 4 ساعات. وهيك بعد 4 ساعات في الثلاجة بعد ما بردت، هي كتير روعة. ممكن نضيف عليها كريمة من فوق، ممكن نضيف عليها مكسرات، بسكوت، اختياري. هجيت بنروح على الوصفة الثانية، هي سريعة جدا، نفس المكونات، نفس المكونات بالضبط. نسكبها بكوبايات أو كاسات أو صحون المتوفر عندكم. بعد ما سكبناها ممكن نزينها بأي شيء، كريمة طازجة أو كريمة بودرة مع حليب الموجود عندكم. نوضع كريمة بالخلاط، كريمة طازجة، وهيك صارت كريمة. ممكن نعملها في أي أداة متوفر عندنا، ممكن في خفاق البيض نعملها، في الخلاط، في أي شيء متوفر عندنا. وبنزينها بالكريمة. نوع الكريمة اختياري، والتزيين هو حسب الذوق اختياري أو حسب اللي انتم متوفر عندكم في البيت. صحة وألف عافية، في أمان الله. انتظرونا بوصفة جديدة. أتمنى الاشتراك بالقناة، إذا عجبكم الفيديو تعملوا لايك. مع السلامة.